السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفقيه اللي نستناو بركته دخل الجامع ببلغته. إخوان والأخوات، يلا جيتوا للمغرب، يلا جيتوا للمغرب إخوان ولا بلا إخوان، جيتوا للمغرب دخلتوا الفندق ديال الماريوت وتحجبوا الصورة نتاع جلالة الملك من بلادنا، هادشي ما يتسكتش عليه، هادشي ما يتسكتش عليه. الجزائريين يلا دخلوا l'hôtel وهما يحجبوا الصورة نتاع الملك ديالنا، نتاع القدوة ديالنا، نتاع الاساس ديال بلادنا جلالة الملك محمد السادس نصره الله، إلا المساس بالمقدسات. عاطين لكم جميع التسهيلات ومخلينكم ديروا اللي بغيتوا، ولكن تمسونا بالمقدسات ديالنا اللي هي الله والوطن والملك خط أحمر. نحن الآن نطالب من السلطات المغربية الضرب بأياد من حديد على هاد الشرديمات هادو. بغيتو تجيو اخوتي لبلادكم الثانية ولا ما تجيوش بلادكم؟ بغيتو تجيو لبلادات الناس غتحترموا بلادات الناس، غتحترموا المقدسات ديال بلادات الناس، غتجيو غتاكلوا غتشربوا غتزبلوا غتفرجوا في منتخبكم وغتشجعوه كيما بغيتو. سالينا، سيروا بحالكم. الموضوع غيوقف هنايا ولا نعود. السلام.